السلام عليكم. اليوم غادي نديرو درس جديد كيتعلق بجدع مشترك علمي اللي هو concentration molaire. دونك في هذا الدرس هذا اللي كيتعلق بجميع الشعب العلمية تقدروا تحتاجوا حتى في المستوى العالي غنطرقوا لي سوليسيون المحاليل concentration molaire تركيز المولي dilution ديال solution غنشوفوا التخفيف ديال المحلول. المحاليل on obtient une solution en dissolvant un soluté dans un solvant، يعني كنحصلوا على المحلول يعني بتمييه واحد سوليتي، يعني واحد كيتسمى المذاب dans un solvant. solvant هو المذيب، يعني مذيب كنديروه في مذاب باش نحصلوا على ما يسمى بالمحلول solution. si le solvant est l'eau، إذا كان هذا المذيب هو الماء، donc on obtient une solution aqueuse محلول مميز. بالنسبة لي solution عندنا deux types، soit ionique soit moléculaire. ionique بمعنى كتحتوي على أيونات، كمثال comme exemple la solution aqueuse de sulfate de cuivre 2. donc بالنسبة la solution aqueuse de sulfate de cuivre 2 il contient l'ion sulfate SO4 2- et le cuivre 2 c'est le Cu2+. بما أنه محلول مميز solution aqueuse donc كاين الماء اللي هو H2O. بالنسبة لدوزيام اكزومبل بالنسبة للموليكولير solution moléculaire comme exemple la solution aqueuse de saccharose. إذا هنا إلا جينا لهذا المحلول المميز كاين الماء اللي هو H2O وكاينه لا موليكول ساكاروز اللي هي C12H22O11، إذا كيتسمى solution moléculaire. بالنسبة للكونسونطراسيون مولير عندنا deux types، concentration de solidité apportée en solution ou là en solidité. donc c'est la quantité de matière de solidité نسميوها A par exemple، يعني كمية المادة ديال واحد المذاب نسميوها A dissoute اللي كيدوب par unité de volume de solution on la note C ou CA. بمعنى C كتساوي كمية المادة C est égal à N de A divisé par volume de solution. donc C en mol par litre، N هي كمية المادة اللي شفناها قبل en mol et V de solution c'est le volume de solution كناخدوه بالليتر، وبالتالي الوحدة النهائية هي mol par litre. بالنسبة للكونسونطراسيون des espèces présentes en solution يعني في المحلول كيتواجدوا عناصر كيميائية وغنشوفوا لا كونسونطراسيون ديالو. pour chaque espèce chimique dissoute نسميوه X en solution la concentration molaire effective يعني التركيز المولي الفعلي en espèce dissoute et la quantité de matière de cette espèce effectivement en solution par unité de volume. Elle est notée entre crochets X. إذن la concentration molaire de l'espèce X est égale la quantité de matière effectivement en solution يعني المتواجدة فعليا في المحلول مقسومة على حجم المحلول. كيفاش المعنى ديال المتواجدة فعليا في المحلول؟ لأنه أثناء التفاعل تختفي متفاعلات وتظهر نواتج جديدة. إذن أثناء الاختفاء مثلا إذا كان عندنا في الأول 2 مول، إذا مع مرور التفاعل ما غاديش تبقى 2 مول، تقدر ترجع مثلا 1.5 مول، من بعد 1 مول، من بعد 0.5 ومن بعد كترجع 0. إذا هاد القيم اللي قلت دابا هما اللي كيتسماو لا كونتيتي de matière effectivement en solution.
بمعنى بدينا بجوج، إذا كانت وصلت ل1.5 مول، إذا راه غادي نكتب 1.5 مول ونقسمها على الحجم ديال المحلول بالكامل. بينما في الحالة الأخرى اللي تكلمنا عليها كنديرو N sur V، يعني كمية المادة اللي عندنا، ونطبقو العلاقات اللي قبل ونشوفو النتيجة اللي غتخرج. بالنسبة للعلاقة اللي كتربط سي مع إكس، يعني لا كونسونطراسيون يعني ديال سوليدتي وديال لي زيون دو مانيير جينيرال سوا اون سوليسيون دو سوليد يونيك. يعني هنا بصفة عامة غناخد معادلة ونخدم بها. مثلا هاد سوليسيون ايونيك اللي كيحتوي على يعني عنصر اكس و ايكغيك، اكس منو ا، ايكغيك عندنا منها بي، بحال مثلا اش دوزو، اش دوزو كنقولو اش عندنا منها جوج او منها واحد. هنا عندك خديت عنصر بصفة عامة اكس ا ايكغيك بي دو كونسونطراسيون سي، يعني التركيز ديالو هو سي. l'équation de mise en solution à cause de solide ionique s'écrit. دونك إلا خديت هاد العنصر اكس ا ايكغيك بي بحال مثلا ان ا سي ال ملحة ان ا سي ال، إذا إلا خدينا هاد اكس ا ايكغيك بي وذوبناها في الماء غادي نحصلو على شحال من اكس؟ كاينة ا، إذا ا اكس هنا الفوق بي بلس، يعني غياخد هاد بي ونكتبو بلس، يعني هنا غادي يفقد هاد اكس، غادي يفقد بي الكترون، زائد هنا عندنا ايكغيك بي مرة، إذا غنكتبو بي إيكغيك وغادي يكتسب أ ديال الإلكترونات. إذا العلاقة هذه بصفة عامة. دونك في هذه الحالة إكس أ إيكغيك بي قلنا عنده كونسونطراسيون سي. دابا السؤال مطروح، هاد الأيونات المتواجدة في المحلول شحال غتكون يعني التركيز ديالها في المحلول، هو اللي قلنا عليه التركيز الفعلي. إذا هنا إكس ديال بي بلس كنديروها أونتر كروشي إيت إيكال، كناخدو المعامل يعني التناسب اللي هو أ وكنضربوها في سي. ميم شوز إلا بغينا إيكغيك أ موان، دونك لا كونسونطراسيون ديالو هي بي كنضربوها في سي. الآن غنشوفو لا غولاسيون أونتر سي إي سي إم. سي شفناها قبل هي كونسونطراسيون مولير أون مول باغ لتر، و سي إم حتى هي شفناها في الدروس السابقة اللي هي كونسونطراسيون ماسيك أون غرام باغ لتر. On a, d'après les chapitres précédents, C est égal à Na divisé par V solutions. Et comme la quantité de matière est égale à M sur la masse molaire et la concentration massique est égale à M sur la V solution, alors C est égal, et on remplace Na par M divisé par la masse molaire sur V solution. Et on trouve la relation finale. Donc Cm, la concentration massique, est égale à la concentration molaire fois la masse molaire. D'abord نشوفو dilution. تمييز. Comme définition, diluer une solution, يعني تخفيف واحد المحلول، c'est augmenter le volume du solvant. يعني خصنا نرفعو من الحجم ديال المدي de la solution sans changer، هذه أهم جملة في الدرس هذا، sans changer la quantité de matière du solide، بلا ما يتغير كمية مادة المدى. La solution que l'on veut diluer est appelée solution mère، يعني المحلول اللي حنا بصدد أننا نميزوه، يعني اللي كيكون عندي في الأول، يعني المحلول التجاري يلاه شريته كيتسمى solution mère، المحلول الأم. Son volume sera noté، ناخدو مثال نرمزولو ب VM يعني volume mère. Sa concentration sera notée Cm، c'est la concentration mère. Là où les solutions obtenues à partir de la solution mère، يعني فاش غنميزو داك المحلول اللي هو الأم غنحصلو على محلول جديد، من طبيعة الحال غيكون الحجم ديالو تغير ولا كونسونطراسيون ديالو تغيرات، هذا كنسميوه solution fille، المحلول يعني البنت أو لا المتولد من الأم.
Leur volume sera noté VF, volume phi, et sa concentration CF, concentration phi. Voilà, donc هادو معلومات أساسية خصنا نكونوا عارفين. Donc بالنسبة la relation entre concentration et volume انطلاقا من التعريف اللي شفنا ديال dilution, d'après la définition de dilution, la quantité de matière de soluté ne change pas, ما كتغيرش كمية المادة. وحنا شفنا قبل بأن C كتساوي N sur V. مفهوم؟ إذا إلا كانت C كتساوي يعني N sur V، إذا N هي CV. إذا N كتساوي هنا solution mère عنده VM وعنده CM، إذا N كتساوي CM fois VM. Donc CM fois VM. بالنسبة solution phi، donc C phi fois V phi. وقلنا بأن كمية المادة ما كتغيرش، إذا غيكونوا كيتساويو بيناتهم. يعني C mère fois V mère est égal à C phi fois V phi. وهذه كتسمى علاقة تميل، l'équation de dilution. الآن غنشوفو préparation d'une solution phi de concentration volume، يعني كيفاش كنوجدو هاد المحلول البنتي. On va raisonner à partir d'un exemple. ناخدو مثال نخدمو عليه. On dispose d'une solution mère d'acide، مثلا ناخدو هنا chlorhydrique، d'acide chlorhydrique de concentration 1 mol par litre. يعني ناخدو acide chlorhydrique يلا خديناه جديد عنده concentration ديالو 1 mol par litre. المطلوب on veut obtenir une solution phi de volume 100 ml et de concentration 0,10 mol par litre. يعني حنا بغينا نوصلوا لهاد النتيجة هذه، أننا انطلاقا من محلول الأم اللي هو عنده concentration 1 mol par litre بغينا نحصلوا على واحد يعني solution phi عنده الحجم 100 مليلتر و لا concentration 0,1 mol par litre. إذا في الحالة الأولى أو في البداية خصنا نبداو بالحساب ديال حجم المحلول الأم. On va calculer le volume de soluté ou bien de solution mère. Donc باش نعرفوا هذا لو فوليوم دو سوليسيون مير بطبيعة الحال غادي نطبقوا العلاقة السابقة اللي قلنا بأن سي في فوا في في est égal à VM fois CM. إذا VM هي CF fois VF divisé par CM est égal donc CF donc phi هو solution phi la concentration ديالو هي 0,10 mol par litre كتبناها fois VF. Donc VF يعني le volume de solution phi هو 100 مليلتر. دونك حنا كتبنا هنا 100 مليلتر باش نحولوها، دونك ضربنا في 10 ناقص 3 باش نحولوها للتر. ميلي هي 10 ناقص 3 قسمنا على سي ام، دونك كونسونطراسيون يعني سوليسيون مير، و سوليسيون مير قلنا بأن عنده 1 مول باغ لتر، دونك كتبناها في النتيجة النهائية لقينا 10 مليلتر. إذا الفوليوم ديال سوليسيون مير اللي غادي نبداو به في الأول هو 10 مليلتر. إذا السؤال كيفاش غنحسبوا هاد 10 مليلتر، يعني كيفاش غناخدوها، حنا حسبناها كيفاش دابا غناخدوها انطلاقا من أجهزة المخبرية. B on prélève ce volume يعني غناخدو هاد 10 مليلتر de solution mère à l'aide d'une pipette jaugée ou graduée. غناخدو واحد بيبيت جوجي فيها هنا واحد تري دو جوج، واحد الخط اللي كنعرفو به القياس، اللي من طبيعة الحال في هاد الحالة بغينا 10 مليلتر، إذا غادي ناخدو بيبيت جوجي دو 10 مليلتر. C on place ce volume يعني غناخدو هاد 10 مليلتر et on la place dans une fiole jaugée. ناخدو واحد الفيول جوجي وغنحطو فيها هاد 10 مليلتر فيول جوجي دو كونتونونس. فوالا مي خصنا نعرفو هاد لو فيول جوجي شحال الحجم ديالها. حنا قلنا بأننا خصنا نوجدو سوليسيون في دو فوليوم 100 مليلتر، إذا غناخدو فيول جوجي دو 100 مليلتر c'est-à-dire égal au volume de solution phi désiré. Et à la fin, on complète la fiole jaugée avec de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge. يعني غناخدو هاد الفيول جوجي اللي هي بطبيعة الحال السعة ديالها 100 مليلتر، وغنزيدو نكملو
بهاد لو ديستيلي، يعني نعمروها حتى لهاد لو تخي اللي عندنا هنا. فوالا، وهكا كنكونو درنا يعني جميع المراحل للحصول على محلول اللي هو مميز. فوالا، دونك هنا الخطط يعني واضحة. دونك كما كتشوفوا هنا تخي دو جوج. دونك أول حاجة خدينا ان بيشار وخدينا فيها 10 مليلتر ديال المحلول، درناها فيول جوجي اللي هي 200 مليلتر، وفي الاخر زدنا لو ديستيلي. دونك بالنسبة يعني للتخفيف نقدروا نقولوا بأننا خففنا المحلول يعني مرة أو مرتين أو مرتان إلى آخره. بمعنى نقدروا نقولوا بأن مثلا سي مير إلا قسمناها على سي في كنلقاو إكس، يعني هاد إكس هو coefficient de dilution. بمعنى نقدر نقولوا بأن المحلول إلا خففناه جوج المرات إذا سي ام على سي اف كتساوي جوج. إلا لقينا مثلا سي ام على سي فينال هي 100، ألوغ راه خففناه 100 فوا، إلي ديفيي 100 فوا. دونك كنتمنى لكم حظ موفق. بالنسبة يعني للتمارين، دونك غادي ندير الدرس الأخير في الكيمياء اللي بطبيعة الحال غادي يكون تطبيق على هاد المسائل هذه. دونك pour plus d'informations visitez notre site qismi.com اللي غادي تلقاو فيه لي فيشي، غادي تلقاو فيه دروس، وما تنساوش تابوناو في ماشين يوتيوب. توفيق الجميع.